السلام عليكم. النجم الرياضي الساحلي ينتصر على الجيش الرواندي 4-0 في ملعب مصطفى بن جنات بالمستير. أهداف النجم الرياضي الساحلي سجلها كل من ياسين الشيخاوي في الدقيقة 19 في الشوط الثاني، كيف الدقيقة الأولى من الشوط الثاني ياسين الشيخاوي يضيف الهدف الثاني. دقيقة 90 ضربة جزاء يسجلها اللاعب عبيد، و91 دقيقة علي سوما يسجل الهدف الرابع ويختم مهرجان الأهداف للنجم الرياضي الساحلي، وهكا الاتوال يترشح لدوري المجموعات شامبيونز ليج. التشكيلة الأساسية في الاتوال التشكيلة اللي شهدت تغييرات على مقابلة الذهاب. في الدفاع نلقاو صدام بن عزيزة ياخو مكان اللاعب الجزائري بوعلام المصمودي. في وسط الميدان كيف ثم تغييرات، جاكمبي وياسين العمري ياخذوا مكان كل من لاعب بعيو وبوخنشوش. وفي الهجوم ياسين الشيخاوي ياخذ مكان فيني بونغونغا كرأس حربة. 4 تغييرات كاملة بين مقابلة الذهاب ومقابلة الإياب في تشكيلة النجم الرياضي الساحلي، دليل أنه الإتوال قدم مقابلة كارثية في رواندا. تشكيلة ما هيش متناسقة حتى طرف، ملعبية عبارة عمرهم ما لعبوا مع بعضهم. رغم انه الاتوال تعادل مع الجيش الرواندي في رواندا، لكن قدم مستوى كارثي. نتيجة 1-1 تنجم تكون إيجابية، لكن مش ضد فريق كيف الجيش الرواندي، فريق أقل من نجم نقولوا عليه متواضع. وكان على الاتوال باش يحسم الترشح متاعه لدوري المجموعات من مقابلة الذهاب، ما يقعدش يستنى المقابلة العودة. نرجعوا للفيديو السابق اللي حللت فيه مقابلة الذهاب، قلت نقطة ضعف الاتوال كانت في وسط الميدان وخط الدفاع، ما ثماش انسجام، ما ثماش تناسق. الشيء اللي اعطاه الثقة الفريق متواضع، ما عندوش تاريخ امام النجم الرياضي الساحلي. شاف يبالو باش يمن بحظوظه ويقف الند للند قدام النجم الرياضي الساحلي، وعلاش لا يخطف الترشح متاعه من تونس. قاد ضعف النجم الرياضي الساحلي في مقابلة الذهاب، واللي صلحها من المدرب الأسعد الدريدي هما وراء الانتصار العريض. اليوم شفنا 3 خطوط، خط الدفاع، خط الوسط، وخط الهجوم، قراب برشا لبعضهم. وقت اللي الكرة تكون عند الاتوال تعمل هجمة، نلقاو خط دفاع الاتوال قدام السنتر، وكيف وقت اللي الكرة تكون عند الادفرسير نشوفوا خط هجوم النجم الرياضي الساحلي ورا السنتر. النقطة هذه بالذات هي اللي ضيقت المساحات على المنافس، على عكس مقابلة الذهاب اللي 3 خطوط كانوا بعاد برشا على بعضهم، ما ثماش انسجام في وسط الميدان بين اللاعب بوخنشوش واللاعب بعيو. على عكس المقابلة متاع اليوم شفنا برشا انسجام بين جاكمبي وياسين بالعمري واللاعب عبيد. 3 ملاعبية نسبة 90%، لو كان ما قلناش 100%، يرجعوا للدفاع ويعاونوا خط الدفاع، كيف يطلعوا القدام ويعاونوا خط الهجوم. وهذا هو الانسجام، وهذه نقطة قوة النجم الرياضي الساحلي في المقابلة متاع اليوم، على عكس مقابلة الذهاب اللي شفنا في بعض الأحيان بوخنشوش يمشي يعمل البريس على الادفرسير، تلقى اللاعب بعيو بعيد عليه، تلقى اللاعب عبيد راجع ديقة من وراء السنتر. 3 وسط الميدان جاكمبي، ياسين بالعمري واللاعب عبيد حاربوا باش يفتكوا وسط الميدان، وهذا اللي صار من أول المقابلة. النجم الرياضي الساحلي أصبح متحكم في نسق المقابلة، يطلع النسق وقت اللي يحب ويهبطوا وقت اللي يحب. توال تخلي اليوم ديريكت في صلب الموضوع، ما غير جس نبض، وما يلزمش يكون ثم جس نبض ضد فريق متواضع كيما الجيش الرواندي. شفنا في الدقائق الأولى الطيب المزياني كان قدام فرصة سانحة باش يسجل هدف لولا تألق الحارس. بعد ما سجل النجم الرياضي الساحلي الهدف الأول عن طريق ياسين الشيخاوي في الدقيقة 19، صار الرولاشمون تقريبا اللي صار في مقابلة الذهاب، الشيء اللي اعطاه ثقة نسبية في ملاعبية الجيش الرواندي. وشوفناه في أكثر من مناسبة يقلق دفاع النجم الرياضي الساحلي ويقلق الحارس علي الجمل. نقطة مهمة وقت اللي تلعب ضد أندية ضعيفة، ضد أندية ما عندهاش تاريخ، وتسجل الهدف الأول، اعمل المستحيلات، اعمل 7 المستحيلات، اعمل البريس، اعمل الضغط القدام، اعمل كل شيء باش تسجل الهدف الثاني، على خاطر يوفى كل شيء. شفنا اليوم النجم الرياضي الساحلي وقت اللي ياسين الشيخاوي سجل الهدف الثاني في الدقائق الاولى من الشوط الثاني تقريبا وفات المقابله. ياسين الشيخاوي بصراحه ملاعبي تقريبا عمره 36 سنه، نورمالمون نقولوا ملاعبي باش يكون ان بون رومبلاسون في الاتوال، يعني وقت اللي تستحقوا النجم الرياضي الساحلي تلقاه وقت اللي يهبط في نص ساعة، ربع ساعة، ميتون، ينجم يقدم الإضافة وينجم يسجل. لكن اليوم شفنا ملاعبي
بصراحة العمر مجرد رقم. شفنا اليوم ملاعب ينجم يكون اللاعب الأساسي القدام في النجم الرياضي الساحلي على فيني بونغونغا وعلى اللاعب الواتي. العادة الطيب المزياني من نقاط قوة ومن ركائز النجم الرياضي الساحلي في الموسم هذا شفناه اليوم تقريبا عمل اللي يلزمه يتعمل. الطيب المزياني من الملعبية كيف ما حكينا على حمدو الهوني، كيف ما حكينا على انايو ايوالا، كيف نحكيو على الطيب المزياني ملاعبي وقت اللي يكون الفريق متاعو اون بيس، وقت اللي يكون الفريق متاعو ما هواش في الفورمه ينجم يعمل لك فانت ولا زوز يرجع بهم الملعبيه، يرجع الفورمه متاع فريق كامل. الدين بوتمان برشا كلام سمعناه انه طالب بالمستحقات متاعو، انه مستاء بالوضعيه اللي هو فيها في النجم الرياضي الساحلي، لكن اليوم قدم مستوى محترم ما اثرش عليه الكلام اللي سمعناه عليه. لكن نعاود نقولها، زين الدين بوتمان المردود اللي قدم فيه راهو 60-70% من المردود الحقاني اللي ينجموا يقدموا. عماد الواتي كأول مقابلة رسمية مع النجم الرياضي الساحلي خذا مكان ياسين الشيخاوي صاحب الهدفين، هبط تقريبا 15-20 دقيقة ما قدم فيهم حتى شيء، ما قدمش حاجة تذكر. هذا أمر عادي، لاعبي أول مقابلة ليه يلعب ربع ساعة، لكن الإمكانيات اللي عند عماد الواتي إمكانيات متاع ملاعبي كبير، إمكانيات متاع ملاعبي بونتا من ربع فرصة يحطها في الشبكة. خط الوسط كيف ما قلنا اليوم ثم انسجام، خط الدفاع تقريبا صدام بن عزيزة نوعا ما يزلط ملاعبي بصراحة رزين. لو كان يتيح بيه مهاجم كيف ما نعرف أنا مهاجم رابيد راهو باش يقلقوا برشا، لكن يقعد خط دفاع النجم الرياضي الساحلي أفضل برشا خط الدفاع اللي شفناه في مقابلة الجيش الرواندي في رواندا. النقطة المهمة قام بها النجم الرياضي الساحلي اليوم وهو انه ترشح الدوري المجموعات، لكن يلزموا يعمل استراتيجي، يلزموا يبني على التدرج. يعني اليوم النجم الرياضي الساحلي يلزموا يعطي أولوية قصوى الدوري المجموعات، وكيفاش باش يترشح الدوري المجموعات وما يحقرش الادفرسير متاعه مهما كان المستوى متاعه، ما يبداش من توا يخزر للربع النهائي والنصف النهائي والنهائي، كل شيء تو يجيب طبيعته. اليوم نتصور الاطار الفني للنادي الافريقي منتصر لوحيشي شاهد المقابله، شاهد نقاط قوه ونقاط ضعف النجم الرياضي الساحلي، بحكم انه المقابله الجايه باش تتلعب ضد الاتوال في سوسه. في الختام حظ موفق للاتوال وللترجي الرياضي التونسي في الشامبيونز ليج، حظ موفق للنادي الصفاقسي واتحاد بن قرداني في كأس الكونفدرالية الإفريقية، وخاصة حظ موفق للنادي الإفريقي في البطولة الوطنية. النادي الإفريقي اللي نعاود نقولها تستنى فيه مقابلة صعيبة برشا، مقابلة يلزم تكون فيها نتيجة إيجابية باش يدارك الفوبا اللي صار ضد مستقبل الرجيش في رادس. وفي الختام كالعادة الكلوب تعيش تونس تعيش، هذا الكلوب تعيش تونس تعيش.